باستمرار بيجي سؤالين بخصوص فولو تو هوم او فولو تو سيستم. بيبقى موجود هنا في العربية. وكمان النظام اللي هو يخلي لو انت العربية بعيدة عنك ومش عارف توصل لها، سايبها في باركينج، سايبها في شارع، ازاي اقدر اوصل لها وازاي اكتف المود دوت لو هو محتاج يتاكتف. طب خلينا الاول كده نبص. نجيب هنا من الشاشة المركبة. اول ما دخلنا المركبة على طول الاوبشنين موجودين. انا خليته بالعربي، اتبعني للمنزل او ابحث عن مركبتي. اتبعني للمنزل ده وظيفته ايه؟ وظيفته اللي انت اول ما تنزل من العربية ساعات بتبقى راكن في حتة ضلمة، فهو بيبدأ يشغل لك النور لمدة 10 ثواني 20 ثانية حاجة زي كده، يعني لغاية ما تخرج من المكان اللي انت فيه ضلمة دوت، وبعد كده يطفي اوتوماتيك. موضوع ابحث عن مركبتي. ابحث عن مركبتي دوت، اما عندك اتنين اوبشن، الضوء فقط او ضوء وكلاكس، اللي هو البوق. طيب بيشتغل ازاي؟ اما انت تكون ركنت عربيتك وسبتها، لازم تكون سبتها على حد ادنى تقريبا 5 دقايق او 10 دقايق، يعني انا مش عارف الرقم بالظبط، بس لازم تكون سبتها حد ادنى حاجة زي كده. وبعد كده تبدأ تدوس على زرار دوت، زرار القفل. تبدأ العربية تعمل الارم وتبدأ تعرف مكانها انت. الالارم ده يا اما ضوء بس انت اللي بتحدد، يا اما ضوء وكلاكس. طبعا هنظبطها على ضوء كلاكس، وفي نفس الوقت هنفعل نظام اتبعني للمنزل، وهنعمل لكم تجربة عملية كده. يعني هنفترض ان انت خلاص رحت المشوار بتاعك او فات وقت ومش لاقي العربية، فالمفروض ان انت تدوس على حاجة تعمل لك صوت انذار او صوت يعرفك العربية فين، في نفس الوقت نور ممكن يساعدك اكتر. فاحنا دلوقتي ايه، هندوس على زرار قفل دوت ونشوف. طيب طبعا لو دوسنا قفل تاني العربية بطلت الزمارة او الانذار او الكلاكس بتاع العربية. طيب يبقى احنا كده ايه، محتاجين لو احنا عايزين ندور على العربية ومش عارفين مكانها في باركينج، في اي حاجة من الحاجات دي، في الشارع متداري، يبقى هندوس على زرار قفل. ولو دوسنا على زرار فتح خلاص هتنور النور العادي والقفل، العربية قفلت. طيب دوسنا تاني على زرار قفل، بتعمل الانذار بس اللي هو ايه خلاص انت عرفت اللي انت لقيتها. فانت لو جاي تدور عليها ما تدوسش غير مرة على زرار القفل، ما تدوسش على فتحة خالص. فتحة خلاص هو عارف اللي انت لقيتها، تفضل تدوس على قفل بس. تمام. لو الزمارة وقفت معاك او الانذار وقف معاك هتفضل تدوس على قفل. لو دوست على فتح خلاص مش هيعمل معاك الانذار لمرة تانية. تمام. فعلا ما عملش اي حاجة، هو النور اللي هو فتح القفلة عادي، وخلاص على كده.